السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حنان ديليس مع وصفة جديدة. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم الشهدة بريستيج كتجي رائعة شكلا ومذاقا. غنحتاجو اليوم إن شاء الله في هذه الوصفة 500 غرام ديال الدقيق أبيض، نص كاس الزيت ما يعادل 75 مليلتر، جوج معالق كبار ديال السكر سنيدة، قليل من الملح، 300 مليلتر ماء دافئ، جوج كيسان ديال العنبه، الزبده ديال التوريق 100 غرام، جوج معالق كبار ديال الحليب بودره، ملعقه كبيره خميره فوريه، خماره وحده وواحد فاني. والحشو غنحتاجو الشوكولات. ونبقاو دابا مع طريقه التحضير. اول حاجه نديرو في اناء 200 غرام ديال الدقيق مع القليل من الملح، جوج معالق كبار ديال السنيده، ملعقه كبيره ديال الخميره فوريه، وساشيه ديال الفاني. كنزيدو عليهم الماء وكنخلطو غير بالطراب اليدوي حتى كيتجانسوا المكونات مع بعضياتهم. نحاول ما نخليش فيه الحبيبات، كلشي يذوب. من بعد ما خلطنا الخليط كنديروا ليه البلاستيك الغذائي وكنخليوه يخمر لمده 10 دقائق حتى 15 دقيقه على حسب الجو، ونتلاقاو باش نكملوا باقي المكونات. من بعد ما خمر الخليط ديالنا كيولي بحال هكا، كنزيدوا باقي المكونات. كنزيدوا الزيت، نص كاس ديال الزيت، وكنديروا نيدو اللي هو 2 معالق كبار مع خماره 8 غرام، الدقيق كنزيدو غير بشوي بشوي على حسب اش من نوع ديال الدقيق درتو. كنغربلو كلشي وكنحركو. ملي كتبدا تقل العجين كنحيدو الطراب اليدوي وكنبداو نجمعو بيدينا. خاصها تكون رطبه في اليد. كنزيدو الدقيق كما كتشوفوا. دابا غادي نحيد العجين من هذا الطراب اليدوي وكنبدا كنجمع باليد. كما كتشوفوا زدت الدقيق لما تبقى، راه ممكن تحتاجوا من 500 غرام حتى 600 غرام ديال الدقيق على حسب النوع ديال التكيك اللي كديروا. خاصها تكون رطبه كتلصق في اليد.
كنرشوا السطح بشويه ديال الدقيق كما كتشوفوا هي راه كتكون كتلصق. كنحطوها وكنزيدوها معلقه غير مملوءه ديال الزبده. ملي كنزيدو هذيك المعلقه غير مملوءه من الزبده كتجمع ما كتبقاش كتلصق. دخلوا عليها مزيان. كما كتشوفوا ها هي تجمعات، ما بقاتش كتلصق، كتولي بحال هكا رطبه. كنخلوها تستراح واحد 10 دقائق وكنرجعوا باش نكملوا الطريقه ديالها. شوفوا خليتها كتخمر شويه. دابا كنقطع 8 ديال الكرات. كندهنوا السطح بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش لينا. كنديروا 8 ديال الكرات. دابا غنبداو نسرحوا كره بكره وكندهنوا بالزبده ديال الدوريق. مارغرين اذا ما متوفرش عندكم ديروا غير اي زبده، ماشي ضروري. غير الا كانت هذه حسن كتورق هي الكرواسه. كنسرحوا بوحده بوحده. وكندهنوا وكنحطوها جانبا وكنسرحوا الاخرى. مره كنرشوا السطح بشويه ديال الزيت غير باش ما تلصقش لينا العجين وتساعدنا تسرح. كندهنها وكنبقى مستمره هكا وكندهن في الكرات الاخرين حتى كنقادهم كاملين. كنحطوها فوق الكره كما كتشوفوا. وحنا غاديين حتى كنسالي الكرات كاملين.
كما كتشوفوا انا كملت 8 ديال الكرات. بغيتو تسرحوها هذيك الساعات ماشي مشكل، ما بغيتوش انا كما غندير غنخليها تستريح على 10 دقائق في الثلاجه تبرد، ومن بعد نكملها. كما كتشوفوا خليتها تستريح شويه صافي. راه دغيا كتطلق. نحاول ندير على شكل دائره، نعاونو بالدلاك وبقاو محافظين على شكل الدائره. هاد العجين راه كيصلح في كرواسون بتي بان، الا ما بغيتوش ديروا الشيطه. تنسرحوها حتى كتولي دائره كبيره. من بعد كنقطعوها على 16 قطعه مثلث. كما كتشوفوا سرحتها. دابا غادي نقطعها على 16 قطعه. دابا 8 كنديروها على 16 دابا. طبعا غتكونوا رشيتوا السطح بالدقيق حيتاش كتكون باش ما تلصقش لكم العجين. دابا قطعنا على 16 قطعه. كنبدا دابا كنعمر بالشوكولاته. ممكن ديروا الشوكولاته ديال الدهن بحال النوتيلا، كتجي زوينه. صافي كنبدا كنعمر. كنحط في المول دهنتو بالزبده. كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. وكنحطها ما كنحطهاش دابا في المول، اعتذر. غادي نوريكم الشكل كيفاش. غادي نبقى حتى كنعمر كلشي بالشوكولات وانا كندور على هذا الشكل حتى كنسالي القطع كامله. دابا ملي لميناهم غادي نشدوهم نقطعوهم على جوج كما كتشوفوا، وكنحطوها في المول. كنديروا الاخرى حداها. كنبقاو هكا غاديين حتى كنستفوها كامله. كنقطعوها على جوج وكنحطو وحده حدا وحده. على هذا الشكل كنحطو وحده حدا وحده. غنكمل انا على هذه الطريقه هذه ونتلاقاو ملي نكون ساليت جميع الحبات. كما كتشوفوا انا غنتهيت. غنخليها تخمر. الشاطوريه الثلاثه غنطيبهم على شكل كرواسون. الوسط خليت وحده صاينه حطيتها الوسط هكا ما قطعتهاش.
من بعد ملي كطيب عفوا ملي كنبيو ندخلوها الفران كندهنوها بصفار بيضاء مع قطرات ديال الخل. اللي عنده حساسيه ديال البيض ممكن يدير الحليب مع قهوه سريعه الذوبان ويدهنها. ودابا نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال الشهده بريستيج. قدموها بالطريقه اللي كتعجبكم. انا دهنتها بالعسل، ممكن تدهنوها بالكونفيتور، كتجي رائعه شكلا ومذاقا. كما كتشوفوا كتجي رطبه وهشيشه. كنتمنى تعجبكم وتجربوها، وما تنساوش تبارطاجيو الوصفه مع اصدقائكم، تشجعوني باللايكات وتعليقاتكم، وتشتركوا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد. والى لقاء اخر ان شاء الله.